وما يقدروش يقولوا لينا ما تخرجوش، راهي عيد المرأة. نحن اليوم رانا مع وليداتنا ومع خوياتنا، واحد ما يقدر يلعب بينا، ما نخافوش. وتحيا الجزائر للأمام. بركات ما نسحقوهمش، نعاودوا التغيير الجذري، نحبوا نعاودوا حاجة تبدل، نحوسوا العدالة، نحوسوا حاجة تبدل، عيينا بركات. ويحيى قال لكم سوريا هكا بدات، نسب باش يقول لكم في تونس ثاني هكا بدات، وراي تقمت وراكم تشوفوا كاع واش كاين هنا. الجزائر عينا منها كيف وكاع ما يروحوا في البوطيره ما يموتوا، سقموا لنا البلاد.